السلام عليكم. وناشد المحسنين والمحسنات بدولة الأردن الشقيقة أن يغيثونا بهالثلج، بمادة مازوت، حرامات، تغذية، شو تبعتونا كتر خيركم. نحن بعرسال بالدولة اللبنانية لا طريق مفتوح لا ثلج وشوفوا عليكم. الحرامات ما في، مازوت ما في، تغذية ما في، خبز من امبارح مقطوعين الخبز، ما حدا عم يحسن يطلع لعنا بالخبز. نرجدكم انتم تبعتوا لنا مادة مازوت، تغذية، حرامات، شو تكرموا علينا، يكتر خيركم وبارك الله فيكم. 8/2/2020. 8/2/2020.